السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في la chaîne تاعي يوتيوب. Donc هذه la deuxième vidéo تاعي اللي غادي نحطها لكم على الجهاز. Donc اللي مازال ما شاف la vidéo تاعي الاولى غادي نخليها لكم في la barre d'infos. Bon البنات، اليوم بغيت نوري لكم كاع les palettes و les poudres وكاع اللي راني دايتهم في جهازي. ما تنساوش تخلوا لي j'aime و commentaire، وما تنساوش تابونوا لي البنات باش تشجعوني ونزيد ندير لكم بزاف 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 les vidéos ان شاء الله. ان شاء الله تعجبكم هاد la vidéo les filles، ونقول لكم فرجه ممتعة. Bon les filles، غادي نبدا لكم بهاد la collection تاع كيكو. فيها هاد les 3 fards à paupières شابين بزاف. Donc هذا ال numéro 1 كيما راكم تشوفوا، هذا c'est le numéro 2. يتشابهوا شوية mais ماشي كيف كيف. Les fards à paupières هادو تاعهم vraiment vraiment pigmentés بزاف بزاف. و كاين le numéro 3، ها voilà، هذا هو le numéro 3. ديت غير 3 منهم و vraiment عجبوني في la texture، جايين يتابليكاو غاية و جايين pigmentés بالبزاف. دوك تشوفوا عندي كاع toute une collection تاع هاد la collection هادي تاع كيكو. Ensuite les filles، كاين هاد les deux blushs تاني la collection غير هي تاع كيكو. Je sais pas كيسموها، حاجة Paradise. المهم هذا numéro 2، شوفوا شحال شباب ال packaging تاعه، vraiment vraiment شباب. وهذا le numéro 3 تاني، les couleurs شوية يتشابهوا mais ماشي كيف كيف. بالك في la vidéo راهم يبانوا لكم كيف كيف، بصح non ماشي كيف كيف. Voilà، شوفوا les packaging تاعهم شحال شابين، عجبوني بالبزاف. Ensuite كاين هاد ال highlighter هذا تاني collection غير هي كيما قلت لكم. شوفوا شحال الشباب، عجبوني بالبزاف les packaging البنات. Je sais pas لا يكونوا عادة disponibles، انا ما شريتهمش منا، شريتهم directement عند كيكو، بصح normalement تلقوا تاني. Et pour finir البنات، كاين هاد le bronzer هذا numéro 3 وقيله. شوفوا packaging تاعه شحال شباب. Voilà ها voilà. تنجموا ديروا capture d'écran باش au cas où تبغوا تشروه ولا، mais vraiment vraiment ما غاديش تندموا عليه. Bon كملنا مع هذيك la collection تاع كيكو. دروك كاين هاد les deux fards à paupières جايين irisés. La pigmentation تاعهم شابه بزاف كيما قلت لكم. كاينه هاد la palette تاع Ever Beauty تاع ال contouring. Bon، Ever Beauty ماركة تعجبني بزاف بزاف بزاف، هي و Ruby Rose في ال prix وفي ال pigmentation، في ال qualité، في ال packaging، في كل شيء يعجبوني بالبزاف. Donc هادي شريتها 50,000 normalement ولا 60,000، normalement 50,000. Voilà، شوفوا من الداخل شحال شابه، فيها تاع ال contour، تاع ال highlighter، وتاع ال bronzer وال blush. وهادي les filles كيما قلت لكم تاع Ruby Rose، هادي تاني vraiment عجبتني، وغير في هاد la vidéo اللي حليتها و سواتشيتها شويه، vraiment عجبتني في ال pigmentation تاعها، في les couleurs، كلشي فيها. شغل جهة تاع ال contour، جهة تاع ال highlight، جهة تاع ال blush، وكاع vraiment عجبتني. Alors les filles، ال coup de cœur تاعي ملي بديت نشري في الماكياج هي la marque Revolution. شوفوا les filles، صوالحهم top de chez top. Bon، c'est vrai Ruby Rose وكاع تانيك شابين، بصح ال Revolution vraiment vraiment عجبوني. عندي هاد la palette تاع ال highlighter، شوفوا شحال شابه، فيها كاع les couleurs تاع ال highlighter. وعندي تاني واحد la palette تاع fard à paupières، دوك نوريها لكم من بعد. Ensuite كاين هاد les deux petites palettes هادو تاع nude تاع Huda Beauty. شريت وحده ب45,000 عند عواطف. اللي ما يعرفهاش غادي نخلي لكم la page Facebook تاعها في la barre d'infos، جاية في وهران ودير normalement تاني livraison les ولاية الاخرين. Voilà، شوفوا les couleurs شحال شابين، عجبوني بزاف. وكاينه هذه la deuxième، شوية يتشابهوا les couleurs mais ماشي كيف كيف. Ensuite les filles، كاين هاد la palette هادي تاع Too Faced. هادي شريتها promotion من عند عواطف، كانت تدير 50,000 normalement. شوفوا شحال شابه، bien sûr ماشي l'original mais هادي vraiment pigmentée تاني و les couleurs شابين كيما راكم تشوفوا. وكاينه هاد la palette هادي اللي شريتها من عند Primark ب6 اورو. عجبوني بزاف les couleurs اللي فيها، شغل ما تلقوهمش في كاع les palettes. شوفوا فيها du bleu، du rouge، orange، عجبوني بزاف les couleurs. Voilà، كاين des fards irisés وكاين des fards mat. كاينه هاد la palette هادي تاع Huda Beauty nude، هادي normalement كاع تعرفوها. شريتها normalement ب85,000 تاني عند عواطف. عندها les prix vraiment vraiment raisonnables وعجبوني بزاف les couleurs. شوفوا شحال شابين و pigmentées. شوفوا كاع les palettes اللي شريتهم ما ندمتش عليهم parce que كاع جايين pigmentées وكاع عجبتني la qualité تاعهم. هادي تاني palette تاع Huda Beauty، كانت في un pack، donc شريتها هي مع واحد la poudre هذيك banana powder، وفي زوج كانوا ب100,000. Voilà، شوفوا البنات شحال شابه، les couleurs vraiment عجبوني، فيها jaune، فيها هكا des couleurs اللي تنجموا تخدموا بيهم. تنجمو تخدموا بيهم des make-up شابين بزاف. Bon البنات، je sais pas على راها مغبره، mais jamais اللي خدمت بها هاد la palette جديده، غير من كانت متسوسه شويه تغبرت. Voilà. وكاينه هاد la petite palette هادي تاع NYX، je sais pas الا تعرفوا هاد la marque تاع المكياج، mais شابه بزاف تاني. وهاد la palette فيها بزاف les fards irisés، كنت شريتهم كاع irisés. Voilà كيما راكم تشوفوا. البنات، هاد la palette coup de cœur تاعي، نموت عليها البنات، vraiment vraiment نموت عليها. شريتها وقيله 4 اورو ولا 5 من عند Action، je sais pas لا تعرفوا Action، mais bon ماشي هنا، شريتها في فرنسا. Mais vraiment واحد la pigmentation، شوفوا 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 معايا، je sais pas لا غادي تشوفوا غايه، mais la pigmentation تهبل تهبل البنات. Pour finir البنات، كاينه هاد la palette هادي تاع Revolution. شوفوا ما نحكي لكمش على la pigmentation شحال شابه، وعلى ال packaging وشحال شباب، عجبتني بالبزاف. شوفوا ملي شريت هاد la palette وليت نموت على Makeup Revolution. La marque زعما le prix تاعها raisonnable، و ال packaging top، la pigmentation top. هادي وقيله شريتها 190 000 الا ما رانيش غالطه. Voilà les filles، شوفوا معايا les couleurs شحال شابين. Et voilà البنات، رانا وصلنا la fin تاع la vidéo. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم بزاف. ما تنساونيش ب j'aime و commentaire وتابونوا لي bien sûr. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو الجايه، toujours على جهاز. Donc نقول لكم تهلاو في روحكم البنات.